رينماي تلك أكبر شركة أسلحة في العالم، كما أن أسلحتها التي طورت ليست ضعيفة. اليوم سأتحدث عن سلاح طورت لينكس كيف 41 رينماي. هذا السلاح هو أحد سلسلة فاصلة لينكس، ولكن من حيث الأداء قامت رينمايتل بالكثير من التحسينات، كما هو الحال في تحميل السلاح وأداء الحماية وبعض التكوينات الأخرى. لينكس كيف 41 بطول إجمالي 7.7 متر وعرض 3.6 متر وارتفاع 3.3 متر، وزن حوالي 44 طنا، ويمكن أن تصل السرعة القصوى إلى 70 كيلومترا لكل ساعة. أقصى مدى هو 500 كيلومتر. من حيث أداء حماية الدروع، يمكن أن تمنع الأسلحة المضادة للدبابات والذخيرة المتوسطة العيار وبعض شظايا المدفعية وما إلى ذلك. ومن حيث تحميل السلاح، تم تجهيز مركبة القتال المشاة لينكس كيف 41 ببرج لانس 2 جديد. مقارنة بالنموذج السابق، تم تحسين هذا البرج في جميع الجوانب. على سبيل المثال، عزز برج لانس 2 أداء الحماية، وخاصة حماية بعض الأنظمة الرئيسية، والتي يمكن أن تحمي بشكل فعال من تهديد بعض الشظايا وتحسين حمايتها في الأماكن القريبة قتال. بالإضافة إلى ذلك، في تكوين السلاح الرئيسي، قامت الشركة المصنعة بتجهيزه بنوع جديد من مدفع كهربائي 35 ملم نقطة فوتون 35. يمكن لهذا المدفع إطلاق سلسلة الذخيرة 35X228 أيمن التي طورتها نقطة رينماي. يمكن أن يصل معدل إطلاق النار إلى 200 طلقة في الدقيقة، ويمكنه مهاجمة أهداف على بعد 3000 متر، مقارنة بالمدفع 30 ملم سابق وعيار 3.5 فوتون أكبر، ومدي وأداء خارق للدروع أبعد وأكثر قوة. بالإضافة إلى هذا السلاح، تم تجهيز مركبة القتال المشاة لينكس كيف 41 أيضا بمدفع رشاش متحد المحور 7.62 ملم، يتم تثبيته على الجانب الأيسر من السلاح الرئيسي، ويمكن استخدامه لضرب بعض الأسلحة القريبة المدى أو بعض المركبات غير المدرعة. يحتوي برج لانس 2 أيضا على جرابين للمهام، يمكن تجهيزهما بتكوينات مختلفة وفقا لمهام مختلفة. على سبيل المثال، يمكنه حمل صاروخ سبيك إلو 2 المضاد للدبابات، والذي يتمتع أيضا بأداء جيد للغاية. الوزن الإجمالي لهذا الصاروخ 12.7 كيلو جراما، ويمكنه ضرب المركبات المدرعة على بعد 5.5 كيلو مترا. وهذا الصاروخ هو أيضا مركبة المشاة القتالية فاصلة لينكس كيف 41، وأحد الأسلحة الرئيسية ضد المركبات المدرعة للعدو. بالإضافة إلى ذلك، يمكن لمركبة المشاة القتالية لينكس كيف 41 أيضا اختيار المعدات وبعض ذخيرة التسكع التي لا تصد على خط البصر وما إلى ذلك. وهذا البرج بالإضافة إلى استخدام مسدس المحرك الكهربائي فاصلة فوتون 35، ويمكن أن يختار استخدام مدفع فاصلة إنكي من 30 إلى 2 بي. يبلغ وزنه الإجمالي 198 كيلو جراما، ويتراوح إطلاقه التجريبي من 200 طلقة في الدقيقة إلى 700 طلقة في الدقيقة، ويمكن أن يصل مداها إلى 3000 متر. وتستخدم طريقة إمداد الذخيرة نظام إمداد ذخيرة ثنائي الاتجاه. وهذا السلاح مقارنة بمدفع محرك فاصلة فوتون 35 دقته أضعف، وقوته ليست جيدة مثل مدفع فاصلة فوتون 35، ولكن اليوم تستخدم دبابات سلسلة لينكس بشكل أساسي مدفع إنكي من 30 إلى 2 بي، ويرجع ذلك أساسا إلى هذا المدفع 35 ملم. هو مدفع مطور حديثا لم يتم إثبات أدائه بشكل كامل. أما بالنسبة لمركبة المشاة القتالية فاصلة لينكس كيف 41، فهناك نسختان من برج لانس 2 المستخدم، وهما نسخة مأهولة ونسخة غير مأهولة، ولا يزال أداؤها جيدا جدا. على سبيل المثال، هذا البرج كامل جدا في التكوين الإلكتروني، ومحدد المدى الليزري المتكامل، المشاهد البانورامية، أنظمة التحذير بالليزر، أنظمة تحديد مواقع إطلاق النار الصوتي إلخ. يمكن لهذه الأنظمة الإلكترونية تحسين أداء برج لانس 2 ومساعدة المدفعي على إكمال الهجمات الدقيقة. في التصميم، تتبنى مركبة المشاة القتالية لينكس كيف 41 تصميما معياريا يمكن أن يجمع بين أي نموذج أساسي، إضافة تكوينات مختلفة لتشكيل أنواع مختلفة من المركبات، مثل مركبات الإنقاذ وناقلات الجند المدرعة ومركبات القيادة وما إلى ذلك. يمكن للمركبة القتالية حماية بعض الأسلحة المضادة للدبابات والذخيرة متوسطة العيار. ويمكن للبرج لانس 2 المستخدم في مركبة المشاة القتالية لينكس كيف 41 أيضا الحماية من انفجار المتفجرات العنقودية. بالإضافة إلى هذه الحماية السلبية، يمكن أن تحمل بعض أسلحة الحماية النشطة من الخارج، ويمكن أن تختار حمل بعض الأسلحة المضادة للصواريخ لتعزيز إجراءاتها الوقائية. بينما في تصميم الفضاء الداخلي، يتم تخزين ذخيرة السلاح الرئيسية في حجرة منفصلة،
ويمكن لهذا التصميم تحسين سلامة أفراد المقصورة. وقد تم تصميم قمرة القيادة الخاصة بها في مساحة منفصلة. ويمكن أيضا تحسين سلامة حياة السائق من حيث تحميل الطاقم، بالإضافة إلى أفراد الطاقم الثلاثة. يمكن أن تحمل أيضا 8 جنود. ومن حيث القدرة على المناورة، فإن مركبة المشاة القتالية ليركس كيايف 41 مرنة للغاية، بالإضافة إلى ما سبق ذكره سرعتها القصوى وقدرتها على التحمل. مع قدرتها على المناورة يمكنها اجتياز منحدر 60 درجة. منحدر 30 درجة يمكنها أيضا عبور الأخدود الذي يبلغ ارتفاعها 2.5 متر. يمكنه اجتياز 1.5 متر من عمق المياه دون تحضير. عند تصميم المحرك، من أجل تقليل خصائص الأشعة تحت الحمراء، يقوم المصمم بتكوين نظام تبريد على المحرك. يتكون نظام التبريد هذا من مبردين يمكنهما تقليل الحرارة الناتجة عن المحرك بسرعة، وبالتالي تقليل خصائص الأشعة تحت الحمراء. أما بالنسبة لمركبة المشاة القتالية فاصلة ليركس كيايف 41، فهي لا تزال كافية في التكوينات الأخرى. تشمل المعدات القياسية أنظمة تكييف الهواء وأنظمة إطفاء الحرائق، وأنظمة الحماية الإشعاعية النووية البيولوجية والكيميائية. والمركبة في تكوين النظام يمكنه التحكم تلقائيا في المركبة بالاقتران مع البيئة. بالإضافة إلى ذلك، تم تجهيز المركبة أيضا بنظام حماية للدفاع عن النفس. يمكن أن تمنع الكشف عن الصواريخ المضادة للدبابات الموجهة على خط البصر، وأيضا النظر في ضعف الرؤية والصوتية الخاصة أثناء تصميم مركبة المشاة القتالية. يمكن أن يحسن بشكل كبير من قدرته على البقاء في ساحة المعركة. ومن أجل تقليل خصائص الأشعة تحت الحمراء، يتم أيضا تثبيت غطاء واق على برميل السلاح الرئيسي. هذا الغطاء الواقي يمكن أن يقلل من الطاقة الحرارية وإشارات الرادار، ويقلل من احتمال العثور على مركبة المشاة القتالية. من حيث التشغيل، يمكن لقائد مركبة المشاة القتالية ليركس كيايف 41 القيادة والعمل وفقا للعرض متعدد الوظائف على مركبة المشاة القتالية، ويمكن مشاركة هذا العرض متعددة الوظائف مع المدفعي في نفس الوقت، وبالتالي تحسين الكفاءة القتالية. بالإضافة إلى ذلك، من أجل تعزيز تصور مركبة المشاة القتالية ليركس كيايف 41 بساحة المعركة، فهي مجهزة أيضا بكاميرا بانورامية في وقت التصميم، والتي تمكن المشغلين في المركبة من تعزيز تحليل بيئة ساحة المعركة. تم الكشف عن مركبة المشاة القتالية ليركس كيايف 41 لأول مرة في معرض الدفاع الأوروبي في يونيو 2018، مقارنة بليركس كيايف 31 الذي تم الكشف عنه في العامين الماضيين. يتمتع ليركس كيايف 41 بتحسن كبير في الأداء الشامل، على الرغم من أنه من حيث الوزن وشكل الجسم فهو أكبر من ليركس كيايف 31. يكون في التكوين ونقل الأفراد تحسينات كبيرة، وهو أكثر ملائمة للجنود يقاتلون في ساحة المعركة. بالنسبة لهذه المركبة القتالية من طراز ليركس كيايف 41، الجيش الأسترالي لديه أيضا خطة نقطة لاند 400، أي شراء 3 عربات كيايف 41 للاختبار. وإذا نجح الاختبار، ستشتري استراليا 450 عربة لتجهيز الجيش ب 13.3 مليار دولار أمريكي، ومن ثم تحسين القوة القتالية للجيش. حسناً، هذه هي نهاية هذا الفيديو. إذا كنت تعتقد أن ليركس كيايف 41 يمكن التعامل مع ساحة المعركة المستقبلية، يمكنك مناقشتها في منطقة التعليقات. بالإضافة إلى ذلك، إذا كان لديك أي أسلحة تريد رؤيتها، يمكنك أيضا ترك رسالة في منطقة التعليق. نراكم في الفيديو التالي.